سنشرح في هذا الفيديو طريقة إصلاح مشكلة قطع في فلات البطارية، حيث هناك البعض يقوم بتغيير بطارية بالكامل. فهناك بعض الطرق البسيطة جدا لإصلاح هذه المشكلة. هناك طبقة عازلة سوداء نقوم بكشط هذه الطبقة. يساعدني في كشط هذه الطبقة هو أن أضع قليلا من الفارعة واللحام، حيث بعد كشطها سألصق اللحام على الفلات من الاتجاهين. هنا يمكنني عمل طبقة من اللحام لإيصال بين القطع، لكن سيكون الفلات في ركن البطارية، حيث أن اللحام سيكون في منطقة التواء الفلات. سأستخدم طريقة أخرى عبر سلك ملبس، أقوم بوضع اللحام عليه وأقوم بالتلحيم بين الاتجاهين بطريقة بسيطة جدا. تم التلحيم عليه. أيضا أقوم بقص الزائد. سأقوم بتجربة الهاتف ما إن تم إصلاح البطارية أم لا. هذا هو حافة البطارية الذي تكلمنا عنه سابقا. سنقوم بتشغيل الهاتف، وهل سيشتغل الهاتف أم لا؟ إذا كان هناك قطع آخر لن يعمل. نلاحظ أن الهاتف اشتغل، وبكذا أنا حللت مشكلة تغيير بطارية بالكامل. وفقنا الله وإياكم جميعا.